اول حصيله مع الرئيس. شنو هي الرئيس؟ بورة. بورة. ويلي ويلي، غتهرب لك الرئيس. لوح. وهاد السمكة الثانية مع الرئيس بيسوكا، شنو كنلقاو؟ ابلاغ الرئيس. اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. معنا الرئيس بيسوكا ومعنا اخوان سيمو. المهم، دابا الفيديو ديال اليوم غادي نقلبوا واحد الشبكة كما شفتوا في الفيديو السابق. دابا الفيديو نهار اخر، دابا درنا عاوتاني الشباك. كانت المنزله، حيدناهم تقريبا واحد اليومين، دابا رجعناهم البارح. اليوم غنمشيو نقلبوهم ان شاء الله. دابا راه تقريبا شحال دابا؟ 6:54 ديال الصباح، يعني الله سالا الفجر واحد شويه، واحد نص ساعة ولا باش سالا. المهم، دابا حنا راه غادي، راه طلع شوية النهار، راه معطلين واحد شويه، ولكن راه ديال وقيته باش غادي يخوي، وحنا غنمشيو تما غنجلسوا واحد شوية نحضوهم. المهم، الا كانت شي حصيله راه غنصور عليكم، الا كانت شي حاجة غنكون الفيديو ان شاء الله ناضي. شي سيمو، ان شاء الله يكون الفيديو شي حصيله. ديروا معاك like. ضروري اخوان، ديروا like. like، like. تابعونا ان شاء الله، غادي نرجعوا واحد البداية ثانية غتكون واعرة بعد الغياب. ان شاء الله تكون شي حاجة فراجل. اخوان، دابا حنا وصلنا للشبيكات ديالنا، هما هادي تقريبا ما غتبان. هاي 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 هاي. المهم، دابا حاليا كبر البحر المياه. غناخذ دابا الريف. اخوان، المشكل لقينا، ولكن الربيعه خارجه برا، يعني غادي يكون ضروري غيكون الشباك عامرين بالربيعه. كانت واحد الاخوان هنايا، راه حيدناها البارح بالربيعه في الليل. هذا هو المشكل اخوان اللي خايفين منه، هو الا كانت الربيعه غادي يكون واحد المشكل، غنضطروا نحيدوا الشباك، وغادي نشوفوا ان شاء الله الا كانت شي حاجة. انا هي اول حصيله مع الرئيس. شنو هي الرئيس؟ بورة. بورة. الاخوان، كاين واحد المشكل عامر اللي قلت لكم، هو الشباك هنا معامرين عامرين بزاف اخوان، بزاف. وكون غير هذا الربيع العادي اخوان، كاين واحد الربيع غادي نوري لكم، ولكن اخوان المشكل اللي غيدير له الرئيس. احيي. ايش؟ ويلي ويلي، غتهرب لك الرئيس. لوح. اخوان، دابا الشبكة راه قربت صافي التالي، ان شاء الله غادي نقلبوا الشبكة الثانيه، ولكن اخوان غنضطروا نحيدوهم، الربيع كاين بزاف. خرجنا على الشباك الصراحه، الشباك باقيين جداد، هذا هو المشكل. غادي نحيدوهم الاخوان تا تيحيد. ها يا اخوان، شتي الربيع اللي قلت لكم، هي هذه تخربق الشبكه. المهم، كان شي حاجة غنعاود نصور لكم. دابا الاخوان غادي للشبكه الثانيه، كاين هنا الحجر. اخوان، راه كتبان حتى هي عامرة عامرة اخوان بالربيع. مشكل هذا، غنضطروا نحيدوا الشباك. واخا البحر الصراحة شوية يعني زوين، يعني قاس شويه، ولكن المهم زوين. ولكن اخوان الربيع خرج على البارح، حيدنا شبكه البارح اخوان، راه فطرنا في البحر، يعني الناس فطرت حتى العشاء اخوان، وحنا كنقادو في الشباك، فانا وقع عندنا هذا المشكل هذا عاوتاني مشكل. هاتو اخوان واحد البوره. هي دايرة دابا. شتي البلية اللي كاين هنا الريس، حتى هي عامرة ياك؟ حتى هي. شش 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 شش. واو، اول مرة كتلاقاو اخوان مع هذا الربيع هذا الصراحه، والصراحة الربيع اللي قاعد شوية كيقطع الشبكه. حاجة ديال الربيع. ياك الريس؟ ديال الربيع هكا كون عندك الربيع اللي ساهل. تخرجت سوسو. المشكلة كيجمع الشبكه، ولا شدها البحر كيقدر يقطع. دابا تلقى البحر حتى غيقطع. فرا ان شاء الله تكون شي حصيله، تعودنا على هذه الخسائر شوية وصافي. راه كيشرقوا دابا هذوك الشباك. شش، صراحة راه كاملة مشات. وغالبا البارح اخوان راه شرقنا شبكه. وهاد السمكة الثانية مع الرئيس بيسوكا. ها انتم الاخوان، الصراحة اخوان الرئيس بيسوكا طلب قلنا لي اليوم اخوان يصور لكم. ويلي ويلي، عمرو بلي ما والله الا مشكلة. المهم اخوان، دعوا معنا نشترو شي كاميرا حتى حنايا، شي GoPro، باش يطلع المحتوى شويه. المهم نخدموا عليها ان شاء الله. حوتي اخوان الثانية الثالثه، الثانية في الشبكة والثالثة في الحصيله. المهم بعدا مقيلات ولا شوية ديال اليوم وصافي. مزيان الشيء صعيب. بزاف دايرة اخوان اليوم، يمكن غير البوره. ما كانش اخوان هذا الربيع هذا كان تقدر تكون شوية دايره، ولكن كيشوف الربيع صافي كيهرب. اخوان، دابا حنا يعني دابا كنديروا عملية اخراج الشباك. الصراحة لقينا معامرين واحد العموريه بزاف. المهم غنوريكم الطريقة كاملة كيفاش غنقوا الشباك، كيفاش المهم المعاناة اللي كيواجهوها الناس ديال البحر. نوريكم اخوان كلشي. دابا نوريكم الطريقة الرئيس كيفاش كيخرج. ها انتم الاخوان كيفاش دابا وصل للمربط الاخراني. شوف الاخوان، شوف شحال عامر. واخوان غا فيها الربيع، راه فيها داكشي الحجر، فيها الراعي، فيها بزاف ديال العجب. اخوان نخرج برا ان شاء الله ونصور لكم كلشي. حنا الاخوان دابا غادي ندريس بيسوكا غادي الموس. المهم اخوان، ضروري اي واحد كيدير الشباك ضروري يدخل مع الموس، تقدر توقع اي حاجة، تقدر تجي غير موجه تضربك تلصق في الشبكة، تصدق تشدك في البحر تما. الا ما عندكش الموس راه تقدر تبقى كتفك الشبكة الاخوان، راه ساهله. الشبكة راه غير كتكتف، ماشي شي حاجة اللي صعيبه، راه دايرة بحال السلسلة دغيا كتكتف. المهم راه تدخل معاك الموس تكون عندك تقدر تقلب الشباك ديالك. شوف الخوان والله الا بلاصة زوين، البحر زوين صراحه، منزله زوينة. المهم دابا حاليا دابا حنا كاينين في الوسط ديال رمضان، فهمتي اخوان، راه يتلاحوا مورا رمضان. المهم كنصوروا لكم في رمضان باش تلاحوا اخوان مورا رمضان، باش غتكون واحد البداية ان شاء الله زوينة. قبل ما اخوان نشريو كاميرا ان شاء الله باش ما يكونش شي توقف. المهم هو دابا الرئيس بيسوكا كيجبد الشباك ديالو، حيد ما اخوان تما راه كاين صراحة الشباك باقي جداد، اول مرة كيداروا، يعني اول مرة يداروا هاد الشباك هادو. ها طاحوا في هاد المنزلة خايبة، ماشي منزله خايبة الاخوان، غا الربيع اللي خسر الجو. اما المنزلة الصراحة زوينة كما كتشوفوا، البحر اخوان داير مترو، داير 11 ولا 12 في الجهد. المهم صراحة ما كاينش شي جهد بزاف، المهم شوية ميستر. المنزلة راه تقريبا فيها هاد النهار هذا كامل، وغدا في الصباح، يعني كانوا غيصيدوا اليوم وغدا في العشية وفي الصباح، وغيتحيدوا غدا في العشية، وغادي ديرهم في حيدوا واحد العشية وتديرهم ثاني في الصباح باش تصيديهم ثاني اليومين الاخر في الماريه، وبغات يسروا واحد شوية. ولكن صافي اللي البارح لقيناهم عامرين واليوم عامرين، غنضطروا دابا نحيدوهم بصفة نهائية حتى مرة اخرى عاوتاني ونديروهم. خوان هاي دابا الشبكة الثانية دابا اللي فكينا، صراحة كانت واحد العذاب شاق، لقينا فيها اخوان واحد الشريكات اللي كبار كبار الصراحة. ها انتم اخوان شوف تبارك الله قداش الشريكة، شوف قداش، شوف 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 الشريكة قداش. خوان راه هاد الشباك هادو راه اول نهار ليهم غادي يداروا، يعني اول مرة ليهم داروا اخوان البارح تقريبا في الصباح، كان في الصباح، ودابا اش كيولاو. شوف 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 صراحة مشكلة هادي. شوف هنايا هادي بلاصة كانت على برا، شوف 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 هادي خويا الشبكة الاخرى هي خاسرة. مازال الشبكة هادي كانت زوينة شوية حيت كانت شوية لداخل الفندق، كانت خارج شوية على الواد. ها انتم كما كتشوفوا. المهم اخوان دابا حنا فين وصلنا، كاين الشمس. المهم ها هو الرئيس بيسوكا راه مازال خدام، اخوان السيمو راه هو الشبكة ديالنا راه فكيناهم، بقات دابا غير هادي. ها انتم اخوان، ها نوريكم داكشي اللي قلت لكم اخوان. ها هو وريهم الرئيس، بقاو هادو. هذا هو دابا المشكل اللي كيوقع، هو دابا دابا ما خصكش تخليه في البحر دابا، كتلقى الشبكة عامرة به، كيجمع من الوسط الا خليتيها غتلوى عليهم والشبكة غتبقى طايحة ما غتصيد والو، حتى البحر ما غيخليكش تصيد. المهم اخوان راه غنبدلو لهم المصيد، غنديرو في واحد القنت اخر ان شاء الله تكون شي حاجة ان شاء الله خيره في غيرها. اخوان دابا قدينا الشباك ديالنا في واحد المصيد اخر، دابا درنا الشبكة الاولى كما كتشوفوا السيمو هي الخنشه، الشبكة الصغيرة السير. دابا اخوان درنا الشبكة الاولى ياك، غادي دابا شنو غنديرو دابا السيمو حنايا؟ الشبكة الاخرى غادي نجمعوها دابا نشدوها للمصيد الاخر. غنديرو اخوان دابا الشبكة الاخرى، دابا الشباك دابا هنا مسارحين، غنديرو الصغيرة راه اللي من لهيه، لا الصغيرة اللي من لهيه هذيك راه حيت مجبده. المهم الاخوان دابا الرئيس بيسوكا راه خدام تيقاد فيهم، دابا حنا باش ندركوا الوقت حيت البحر بدا كيلوح صافي، دغيا غادي نمشيو نجندوها دابا. نخليكم معاه في الاخر غادي نساليو داكشي، المهم ما لقيتش كيفاش نصور لكم حتى الاخر. خوان يلاه حنا الشبكة الاولى، زدنا حنا الشبكة الثانية، يلاه كنزيرو فيها كنلقاو واحد الحوته اخوان. شنو كنلقاو؟ ابلاغ الرئيس باقا صغيرة، كانت واحد القمله يلاه حيدناها منها سبحان الله. شحال تكون فيها ديال الرئيس؟ فيها حتى 30 غرام خمارة خوان تلقاها تعيش والله الا يا ربي ان شاء الله الكل يوم نشوف ديال الابلاغ قزينه صاحبي. انا تقولوا شده ان شاء الله الاخوان تلقاني مع الشفرك ديال الابلاغ. طيب اذا لقيناها دابا صاحبي. خوان دابا صافي سالينا الشبكة اللي راه حناها تما، اي دابا خصها غتزير واحد شوية، الرئيس بيسو كيزيرها. دابا درناهم دابا الرئيس بيسو راه كما كتشوفوا راه غرق تما. المهم باش تكون طونديها شوية على حسب الرئيس كنديرها لهيا، هي غادي يجروا البحر هنايا. لا قديمة تلقى هاد البلاصة هادي مابقاش البحر يجرها، وهاديك هي غطيح حفره هاد قديمة مقاده. المهم ان شاء الله يكون شي خير العشية، قرب عليا كاين شوية الربيع هنايا ان شاء الله تدور شي حركة. قلنا غير الشباك حنا صحاح عندنا فيهم الرباح. ولا الشبكة الثالثة حيدناها، درينا غير جوج، هذه كانت اخوان خسرت بزاف واخا اول مرة غداس، يعني مشكل دابا الاخوان تلاقيناه. دابا حاليا طلعت لنا المالية خسارة، المهم ان شاء الله نعوضوها. دابا الاخوان اش غنديرو؟ كاين الحوجات هادو خاصهم الاخوان غنقوهم. اخوان نبداو بالدار ان شاء الله نقيين، غنشارك معكم كلشي. اخوان دابا غنبداو نقيو هاد الحوت هذا ان شاء الله باش الاخوان ندوزو البحر نقي. واحسن حاجة اخوان هو الحوت يتنقى اخوان في البحر باش كتبقى فيه ديك الملحة ديالو تكون زينة يا اخوان. الحوت ديما اخوان الحوت واخا تدوز البحر كاع ولا تسروه، ديما اخوان البحر الحوت تنقى في البحر. ديك الواحد البحر واعر. ها انتم يا اخوان بعد ما نقيتهم الدراري اخوان مشاو ياخذوا واحد الغرض، ما لقيتش اللي يصورني. شنو اخوان الفوشكه ديالهم حمراء اخوان، راه كيما شفتوا في الفيديو الصيد باقيين حيين. ها انتم يا اخوان الحموريه تبارك الله، الريوق راه كانوا اخوان مريقين، نقاو الاخوان مزيان، ديهم الدار نقيين. داكشي بقى دابا هنايا. دابا الاخوان راه كيبقى الحوت، كيخرج الحوت كياكل. ها انتم الاخوان دابا يخرج ياكل السماع حتى هو. البحر اخوان راه طايح، واحد البارك وها هو خارج برا قريب، يلقى شي شبكي قطع ديال شي واحد. المهم اخوان البحر تبارك الله راه زين. المهم اخوان الحوتات ديالنا اخوان غنطلعو بحالنا. اخوان نهاية الفيديو ديالنا هي دابا. كما شفتوا النهار ديالنا من داز من 6 ديال الصباح حتى لدابا تقريبا غتكون حتى 10 ديال الصباح اخوان، ورمضان دابا. اخوان دابا غنطلع النعس باش غادي نفيق ان شاء الله مع العصر ان شاء الله، باش انني غادي نجي نقلب الشباك ديالي نقلبهم، وغنساليكم من العصر حتى تقريبا العشاء الساعات ان شاء الله.